فوتوا، حدا يعطينا معلومات. مين الشاب اللي كان هون انت؟ لا خيو خيو خيو. اسمعوا شوي يا شباب. لا لا واحد جوا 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 بالمحل، مش سيارة، واحد بمحل. كبرها. عم شوف، عم بحضر الفيديو دي. هلا مالك اللي سرق ذاك اليوم بدك ينسى تعرف عن ذاته. والله بعد الساعة 4 اخذوا منه مصاري شيء؟ اخذوا منه مصاري؟ لا بالنشوة تبع شتورة. هلا لا لحد الان لا، مش لانه كيف. والله بعدنا يا اخي. انت صاحب المحل؟ انت صاحب المحل؟ لا ابن صاحب المحل. يلا يلا. كبرها بس فوت. هلا شوف بس يفوت الثاني. ولا واحد بعد بيشيل الغاز برا. لا برا. بس هو حمل سلاحه وفات فيه لجوا. ايه ها هلا لسه بتشوف، هلا بتشوف ببين هون منيح. لسه بشيل السلاح. كبرها كبرها. كبر. ما هلا بده يفوت الثانيين ببينوا ما ببينوش هون. الغاز برا بتنسرق. اه هذيك الكاميرا الفوقانية، شفتي كيف حدا غاز السيارة؟ ايه اخذها انت الغاز. اثنين صار اخي. أربعة. شفته؟ شو السيارة؟ شال فرده. هوندا فضية. هوندا فضية. فات. كبرها كبرها. هذاك بالبمباك شال. ايوه هاي. يا محمد سلام يا عمي. والله بعد ما على شو عم بيصير عمي؟ مين هو هالشاب؟ هن هو اللي عم يسرقوا. ايه ايه هو اثنين. هذا الحين بومباكشن. ايه واحد بومباكشن واحد. ايه ايه لك اخذ معلقين على سرقة الزايد. الشاب اللي كان بالمحل تبع شغلة راح على المشفى. يعني عند مالك سرقوا زايد. كبرها، خليه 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 خليه. لحظة حط برا. مركعوا الحرام الصبي جوا. هون قوص. قوص بأكشن ولا صار؟ بشو قوص؟ الفرد اللي قوص. في شي طلقة هون حدا لقيها.